الله، السلام عليكم. السلام ورحمة الله، حياك الله، عظم الله أجوركم وأجورنا بحق صاحب الزمان، عجل الله فرجه، والبركة الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. من يعظم شعائر الله من تقوى القلوب، صدق الله العلي العظيم. نعزي صاحب الزمان، مواساتنا صاحب الزمان ولبا عبد الله. اللهم شيل هاي الأمة عن هاي الأمة، عن جميع الإسلام، ويوحد كلمة العراق ويحفظ حشدنا إن شاء الله. أهم شيء الحشد يوحد يحفظ إن شاء الله، وأدعي لهم إن شاء الله. لو ما الحشد وما الجيش العراقي ما نخدم هاي خدمة الحسين أبا عبد الله. هذول أبطالنا إيه؟ ما ننساهم، نذكرهم بكل مكان إن شاء الله، نذكرهم إن شاء الله، إن شاء الله. لو ما نخدم زين. في عزاء حسيني. إيه؟ احنا نريد كلمة من موكب ورابطه عبد الله الرضيع ان شاء الله توجهونها لاصحاب المواكب، بما انه انتم رابطه كسب ان شاء الله، ورابطه تعتمد على الدخل مالكم المحدود، فانت اليوم شنو توجه كلمة لاصحاب المواكب؟ اوجه كلامي هذا شرف، والخدمة شرف، وكل سنة احنا نخدم. انا مو بس هنا خادم، مو بس هذا الموكب، كل مكان خادم. هي كلها مواكب الحسين، كلها مواكب ابا عبد الله، كلها مواكب خدمة الحسين. وهنياله من يخدم، وهنياله من يفعل بالخير. ابو من انت حجي؟ انا اسمي ابو رقيه. ابو رقيه، نعم. حجينا ابو من؟ شو تحب توجه للمواكب اللي تقطع الطريق؟ احنا اليوم اكو بعض المواكب، البعض جاي يقطعون الطريق، بعض الافرع، شو توجه لهم من كلمة؟ طبعا هذا مشي خطأ. الطريق هذا عام مو خاص، اي طريق كان فرع او رئيسي، فالمفروض صاحب الموكب لما يشادر مثل هذا وراك، هذا خطأ. لازم يراعي شعور الناس، بالتاكسي، بالسيارة، ماكو مريض، هذا ما يجوز. زين، احنا اليوم مع ام ضد النساء اللي تخرج للمواكب، هيك مواكب وهيك اجواء، ومخالطة مع الشباب. شنو ردك مع ام ضد هذا الشيء؟ ما يصير. لا طبعا احنا ضد هذا الشيء، مخالطة النساء. احنا اليوم نوجه ونطالب من مراجعنا ومن اصحاب الخطباء واصحاب المنابر، لا خلى طبيعي انه يركزون على هذا الشيء، النساء، عدم مخالطة النساء للرجال. احنا اليوم في فاتحة وفي عزاء للامام الحسين، فايش ما نبعد النساء راح تكون الاعمال خالصة والنية خالصة للعزاء الحسيني. هذا ما شيء ما يصير، النساء تتخالط الشباب ما يصير. ما يصير. هذا يعني شيء غلط. احنا كنا ضد. زين، هذا الشيء غلط. اوجه رسالتي للمرجعيه على النساء، ما يصير. حتى شبابنا هم اوجه رسالتي للشباب، زين، ما يصير تخالط النساء. احنا لنا اماكن خاصة للعزاء. زين، هذا مصاب ابا عبد الله الحسين سلام الله عليه، وجزاكم الله خيرا من الجزاء. اللهم احفظ هذا الشعب ووحد كلمة العراق ان شاء الله. بس هاي نصرة كل الشعوب وين ما كان. واوجه رسالة وين شو اسمه للكويت ان شاء الله، يخسأ الخاسئون ويرفعون شعارات الحسين وين ما كان، كل الدول. هاي رسالتي وين ما كان توصل. هنا رسالة الحجي للكويت، يقول انه يمنعون شعار الحسين ابا عبد الله، وهذا خط احمر، هيهات منهم الذلة، هيهات منهم الذلة. واحنا ان شاء الله احنا وياهم وين ما كان. راية حيدر الكرار العباس ابو فاضل وصاحب الزمان عجل الله فرجه وياني، حاضر وياني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والحاج وياكم ابو رقيه.